مرحبا، بتابع بالجزء الثاني عن موضوع السعال. نحكي عن العناية والعلاج. بالنسبة للعلاج طبعا حسب السبب بنعالج السبب. إذا في التهاب جرثومي بنعطي مضاد حيوي، التهاب فيروسي بنعطي مضاد فيروسي، لكن عادة الفيروسات بشكل عام ما بيحتاجوا لمضاد حيوي. شيء ثاني، ممكن نعطي إذا في قلس، إذا في من القلس معدة مريئة بنعطي مضادات الحموضة وحمية بتساعد، هي بتخفف من السعال. هلا اذا شرب المي بحد ذاته، شرب المي بخفف تخريش الحنجرة والقصبات وبخفف من السعال. ممكن نعمل مثل مرطب الجو، نعمل ترطيب الجو بجهاز مرطب، بحط مي ويعمل ارزاز بالغرفة، بخفف هذا من السعال. او نعمل ممكن نعمل استنشاق للبخار، نعمل استنشاق بخار كمان، هذا بخفف من السعال. الشيء الثاني، نتجنب طبعا المخرشات، التدخين، امشي بعد التدخين، مخرشات المحسسات الثانية، العطور، الغبار، تجنب الغبار، الدخان، اذا في دخان حريق بنبعد عنه، او محسسات ثانيه، وغبار الطلع، ادويه الضغط، اذا مثل ما ذكرنا اذا في دواء ضغط عم بسبب سعال بنبعد عنه. هي بالنسبه بالنسبه للعلاج. كمان ممكن الادويه المساعده، شرابات السعال وحبوب ومضادات السعال، يعني بتفيد بشكل محدود. افضل شيء مثلا ممكن الواحد ياخذ معلقه عسل، ياكل معلقه عسل، هي بتخفف الاحتقان وتلين الحنجره، وبتساعد بتخفف السعال. او انه بنعمل بناخذ مثلا بعض الحلويات الصلبة الحلوة، البونبون مثلا، واحد يمصها، بتساعد تخفف السعال. او في دواء ادويه اللي فيها منتول مثل السريبسيل، كمان مص بتساعد تخفف السعال. او ناخذ مشروبات ساخنه، شاي مثلا فيه مع عسل، كمان بيهدي بخفف من السعال. بالنسبة للأطفال تحت ال6 سنين ما لازم أعطيهم شرابات سعال ومضاد سعال إلا بعد استشارة طبيب. هي بالنسبة للعلاجات، العلاج السعال بشكل عام. الوقاية طبعا مثل ما ذكرنا، نتجنب المخرجات والمحسسات اللي ذكرناها بشكل تام سابق. يعني اللقاحات بتفيد انه تمنع الامراض، الانفلونزا، الكورونا، التهاب رئة، لقاحات هدول طبعا بتمنع الالتهابات هي، وتمنع السعال. طبعا اذا مريض معه سعال نحاول نتجنبه حتى ما ناخذ عدوى ونصير معنا سعال. نتجنب كمان انه اذا كان لمس العيون والانف والفم، اذا كان في عليه، اذا فيها جراثيم او فيروسات، ما يصير مع سعال. ونغسل الايدي بشكل كويس بالماء والصابون، واستعمال معقمات اليد. هي كلها عبارة نعم اشياء وقائيه لتخفيف وتجنب السعال. ان شاء الله يكون الموضوع عجبكم ومفيد، ويا ريت تعملوا مشاركه الفيديو ليصل اكثر عدد ممكن، وعمل متابعه، وشكرا لكم.